ولاد JSK fort كاع واش كاين. يعطيك الصحة يا حمار، كاع واش كاين، ورايحين القسمطينه رابحين بربي ان شاء الله. ما شادنيني ولنا يحبس زكاره في زكاره عشان 3 normalement 3-0 ماشي 1. يفكا l'arbitre penalty gratuitement. اسنيني مسيو علي بن شيخ la JSK مقال لك مليح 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 مليح. ها ونزيدو نعاودوها بالعربية، يا سي علي بن الشيخ la JSK كبيرة عليك مليح يا سي محمد. ها شوفها في السماء ماشي في الارض. JSK jamais يطيح ويرفدوها ولادها، وان شاء الله نزيدوها نعاودوها في قسنطينه ان شاء الله. انا نقول له علي بن شيخ، نقول لهم كاع الجماعة اللي راهم يهضروا بركونا بركونا من الهضور تاعكم، خلوا la JSK vive مازيغان، la JSK عندها النيف تنمية. ابكي يا بن شيخ، ابكي يا بن شيخ، JSK كبيرة عليك. ابكي يا بن شيخ، ابكي يا بن شيخ، JSK كبيرة عليك.